السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير جميعا. ذكر بعض أهل العلم أن عبادات الخفاء سبب عظيم للتخلص من ذنوب الخفاء. فإذا كنت مبتلى أخي الغالي بذنب خفي بينك وبين الله، ما استطعت أن تتركه، فعليك بعبادات الخفاء. صل لله سبحانه وتعالى واسجد بين يديه في ظلمة الليل أو في النهار في ساعة لا يراك فيها إلا الله سبحانه وتعالى، فإن هذه العبادة الخفية سبب عظيم للتخلص من هذه المعصية الخفية.